في حارة طالبة منا مساعدة فورية من كل الحارات. بقى يلي معه بيقدر بيدفع هلا، ويلي ما معه بياكل قتلة حشك ولبك. نحن اللي ندفع. شو ندفع؟ ها؟ وين شيخنا وين؟ يا الله. مرحبا بحاتم. خير شو بقربتك؟ سلامتك، بس كنت عم لاعب ابو مرزوق، قام خرمشني باظافيره من رقبتي. اسمع سيدي اسمع، ابو مرزوق تخرمشوا وبدها كل هالاربعه؟ هبجني هبج وانا عم لاعبه. شو ابو مرزوق حاتم؟ هارون راسه قد البطيخه. حيوان انت اكبر قدر، شو بدك تحكي معه؟ هي لمين؟ هي ابراهيم. لك على الحكي ليه؟ الحمار ابراهيم مثل اخي، وانا ما حاخذ على خاطري منه بنوب. يا الله يسامحه. انت ليش ما تجوزت طول هالمدة؟ متجوز وحدة ومصاحب 3. وينه ابنك دركي؟ خير ان شاء الله، ليش عم تسأل عنه؟ ضارب دركي من جماعتنا، ضارب دركي من جماعتنا، وابو جودة بعتني جيبه موجودا. روح قل له ما لقيته بالحارة. معي اوامر يا زعيم وما بقدر خالفها. دركي ضارب الدركي ومورمه. وليش ضاربه؟ دركي كان عم يقوم بواجبه. إيه لا سيدي، معتز ضربه لأن سمعه مرت الحارس، لأنه كان عم يتحركش بالدركي. شو عم تحكي يا زعيم؟